السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف حالكم يا شباب؟ ان شاء الله طيبين. وياكم نحن من قناة كمبيوتر. طبعا اليوم جبنا لكم glitch تفعيل Plus سنة كاملة على PlayStation 4 او السوني 4 حقك. يعني طبعا glitch يعني جدا رائع وبدون اي مشاكل، يعني ارقام فيزا او هاي. طبعا لو حاب يعني تعرف الطريقة وال glitch، خليك ويانا بالمقطع. تمام شباب، اول شي تروحون تسوون حساب في سوني. طبعا تلقون كل الروابط بهذا بالوصف. طبعا تروح على هذا بريد 10 دقائق. طبعا هذا يعطيك بريد مؤقت مو وهمي، بس هو يعني بريد. تمام، تروح تسوي له copy، تروح الموقع سوني، تلصقه. تمام، هنا تختار تاريخ الميلاد، اي تاريخ ميلاد بس يكون اكثر من 18 سنة. انبه، اكثر من 18 سنة، غير هيك يعني ما راح يصير او ما راح تضبط ال glitch وياك. سووه مثل ما اقول لكم 1986. هنا انت شنو، ذكر او انثى. تمام، هنا الدولة راح نسويها مكسيكو يعني. تمام، مثل ما تشوفون هاي مكسيكو. تمام، راح تتغير عندك اللغة الاسبانية. تمام، هنا جوا المكسيكو راح تختار Estado de México، مهم تختارها. تمام، هنا كلمة المرور. طبعا الحساب راح احط لكم اياه بالوصف بعد ما اخلص منه وافعل بيه Plus، راح تلقوه بالوصف. اللي يريد ياخذه الف مبروك عليه، تلقوه مفعل لسه، هو لسه اليوم انا مسوي يعني في 14. هسه راح اشغل keyboard لان شوي عندي غلط بال keyboard. تلقون الايميل وال password تحت بالوصف. هنا تروح no soy un robot، يعني انت مو روبوت. اول شي راح يعطيك هذني طبعا باللغة الاسبانية، فانت ما راح تفهم اول مرة، بس لين قال لك محلات من هاي، فانت يعني اختار المحلات مثل هذا المحل، هذا، لحظة هذا مو محل، سوي له فريش. تمام، راح يقول لك تأكد، راح تنزل، لحظة لحظة، تروح تسوي صح على ذني اللي فوق اثنين، تسوي عليهم صح، تنزل تروح على هاي الزرقاء بالمستطيل. بعد ما تروح راح ترجع للبريد المؤقت اللي هو 10 دقائق. هي توصل من دقيقة إلى دقيقتين، فيعني ما راح، يعني شلون، يعني من أول مرة مثلا إذا تحاول وثاني مرة مثل ما تشوفون، أول مرة مثل ما نحاول نحدث الصفحة من جديد. تحديث هذه الصفحة، شوف مثل ما تشوفون شباب، وصلت لنا الرسالة، ندوس عليها مرة واحدة، ننتظر. تمام، راح يفتح لك هيجي واجهة. تمام، راح تنزل لي جوا، راح يطلع لك كلام ال PlayStation، روح فري اوجرا يعني ما التأكيد. تمام، ننتظر التحميل. تمام، راح يقول لك شكرا انك تأكدت من الحساب ومدري شنو. نغلق الصفحة، بعدين نروح على الحساب السوني، بعدين نسوي لك continue او continuar، يعني هو هذا. تمام، بعدين تروح على هذا المستطيل اللي بالازرق، تروح عليه، تدوس عليه مرة واحدة بس. تمام، هنا أنا راح تكتب ال ID مالتك، اي ID يعني لا اي كلام، اي كلام يعني، اهم شي يعني يكون مختلف عن باقي ال ID ات. هنا أنا الاسم اكتب اي، لخبط اي اسم اي شيء. هنا نفس الحالة، هنا كلها يعني هاي الخانة كلها بس تلاقي فيها اي اسم. تمام، بعدين تروح continuar، هي هاي. تمام، هنا أنا ركز وياي، راح تكتب، راح تلقون بالوصف هاي المعلومات مهمة تكتبوها. تمام، راح تنزل، لحظة لحظة، ايه هاي Estado 3، وهذا راح تلقاه بالوصف، راح تسوي له نسخ وتلصقه بأول. خانة. الثاني والثالثة اسحب عليها، نروح هاي تتأكد من عندها انه مثل ما سويناه Estado de México، تمام. الخانة مالت الكوليد هي هاي فوق اللي قلت لكم عليها، تمام. راح نسويها اثنين، راح اسويها العفو مكسيكو، تمام. اللي تمام هنا راح نكتب ال código postal، يعني شلون الرمز البريدي او الشيء من هذا الكلام. هو هذا الموجود عندكم، راح كله راح تلقوه بالوصف. انت بس يعني سوي مثل اللي اقول لك عليه، تمام. تروح تلزقه وتسوي لك continuar continuar، تمام. بعد ما تخلص هاي بعدين روح no، مو sí، لا no، تمام. هسه الحساب اتفعل. بعدين راح نروح على هاي سينتيا او هيك يعني كورتا، هي هاي يعني اشتغل عندكم. بعدين تروح monedero، تمام. تروح monedero، تمام. تروح على هاي مال Visa card، مو اللي PayPal، لا اللي جنبها مال Visa card، تمام. هنا راح تدوس صح على هذه، وهنا مين راح تجيب الرقم مال فيزا؟ اكو موقع يعطيك Visa card، يعني شلون مثل ما يقولون يعني Visa card وهمية او مسروقة اغلب الاحيان، يعني ما تدري يجوز بيها فلوس او هاي، تمام. هو هذا الموقع، تنسخ اللي راح اقول لك عليه، اللي هو راح كله راح تلقاه بالوصف، اللي هو شلون مثل ما يقولون كود او ال PIN، تمام. هذا راح تنسخه، تسوي له نسخ هنا، بعدين راح تسوي له لصق، راح تلصقه هنا. هنا تحط 100 بدل 10 حتى يعطيك نتائج افضل، ويعني فيزات هواي. بعدين روح تسوي على هاي الخضراء، دوس عليها، بعدين دول تنسخهم كلهم تنسخهم، يعني ما تبقى ولا واحدة، تمام. تسوي نسخ. هذا الموقع يعني حتى شنو يتأكد لك من فيزا الشغالة يعني ما تشتغل، تمام. تلصقهم وتسوي له submit، تمام. راح تلاحظون شلون اكو تحميل هيك فوق، يعني هنا هذا دا يحمل يعني 2 13 هاي، تمام. نحمل وينتظر التحميل ونرجع لكم. مثل ما تشوفون شباب، خلص التحميل. نروح okay. بعدين هنا راح نسوي ننسخ اي رقم انت تريده تنسخه، تمام. عفوا. بعدين تروح الموقع سوني، تمام. تنسخ رقم الفيزا اللي هسه اخذناه. هنا راح يحدد لك البطاقة فيزا او ماستر كارد. هنا ضروري تركز وياي، هنا ديسمبر تسوي يعني شهر 12، وهنا 2020 موجود كله بالوسط، ديسمبر 2020، ديسمبر 2020. هنا راح تكتب اسم، اي اسم هيك ليص، حتى لو اكتب اسمك يعني اي اسم، تمام. مثلا انا اكتب اسمي نوح، هنا راح تكتب 562 موجود كله بالوسط تلقوه. بعدين تروح guardar، تمام. ننتظر التحميل، تمام شباب. مثل ما تشوفون الفيزا تأكدت وهاي موجودة، ودخلوا بدون اي مشاكل بارقام الفيزا، ويعني وهذا كود كلش مضمون. هسه شلون نفعل ال Plus؟ تروح على موقع PlayStation Store، تمام. هو راح يسجلك تلقائي للحساب اللي انت سويته، يعني الحساب اللي انت سويته راح يسجلك تلقائي، تمام. تسجل 14 يوم، وكل ما تخلص وتسوي، كل ما تخلص وتسوي، كل ما تخلص وتسوي، بحيث يعني هاي الطريقة ابد ما يعني ما تخلص ولا تنسد الطريقة مالتها ابد ابد ابد، تمام. تروحوا هاي confirm، بعدين على هاي اللي السوداء، تمام. مثل ما تشوفون شباب تفعل ال Plus وبدون اي مشاكل. طبعا شباب وصلنا الى نهاية هذه الحلقة، طبعا اتمنى يعجبكم الفيديو، ولا تنسونا بال like والاشتراك في القناة، ولو حاب ايضا تعمل لي follow على انستغرام وتتابعني على سناب شات، تلقاهم بالوصف. وانصحك باستخدام موقع G2A. طبعا هذا الموقع يعني يعطيك تشتري منه الالعاب باسعار جدا رائعة ورخيصة ومضمون 100%، وعندهم صفحة الفيس. وصلنا لنهاية هذه الحلقة، طبعا لا تنسانا بال like والاشتراك والضغط على زر الجرس. ان شاء الله اكتبوا لنا مقترحاتكم واللي تريدوه. مع السلامة.